مرحبا مشاهدينا، معكم الشيف ريشار، واليوم ضيفتنا مدام غانيا. اهلا وسهلا. مدام غانيا، اهلا وسهلا فيكي. اهلا فيك شيف. حسب ما عرفت انه ال Magic Mix حضرتك تستعمليه قبل مني، يعني سبقتيني من 3 سنين قبل ما اتعرف انا على المنتج الرائع. صح. بدك تخبرينا هيك بطريقة ملخصه وبثقه وبشفافيه للمشاهدين اللي عم يحضرونا حتى نعطيهم الثقة والامان. عن جد بجنن، عن ثقة يعني عم بحكي كثير منيح، يعني كثير وفر علي، انا من الاشخاص اللي ما بحب نظف دجاج، كثير وفر علي اني انقعه ربع ساعة بس هيدا الموضوع كله. والحلو انه في بس تخلص من انك تنقعه بهيدا ال product ما بقى تغسله بالمي، يعني دغري بتشيله بتطبخه. والاحلى من هيك انه ما بيطلع ريحه زنخه بعد ما بتكب المي اللي انت ناقعه فيه. يعني هلا اي ست ما حتعرف عن شو عم بحكي لحتى تجربه، صدقا جربوه وما حتندموا.